كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. هل يوجد فرق بين الفترات التي غاب فيها الإمام والفترات التي وجد فيها الإمام؟ النظر إلى الفترات التي وجد فيها الإمام كان يعيش في حالة من الظلم والقهر عند الشيعة، فقد قالوا أن أبا بكر وعمر وعثمان اغتصبوا الخلافة من الإمام، وقالوا أن يزيد اغتصب الخلافة من الإمام، والحسن تنازل لمعاوية. فالفترات التي وجد فيها الإمام كانت فترات ظلم وقهر، بخلاف الفترات التي لم يوجد فيها الإمام، فقد قامت الدول كالدولة البويهية، الصفويين، الفاطميين، الدول التي وإيران الآن. فالفترة التي لم يوجد فيها إمام أصبح لدى الشيعة قوة وسلطة ودولة، بخلاف الفترة التي كان فيها إمام كانت ظلم وقهر، وهذا يدل على بطلان هذه الإمامة. إلى عقلاء الشيعة.